أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. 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 فصلي لربك. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك إن شأنك إن شأنك هو الأبتر. إن شأنك هو الأبتر. هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك هو الأبتر. إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. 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 فصلي لربك. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. فصلي لربك وانحر. إن شأنك إن شأنك إن شأنك هو الأبتر. إن شأنك هو الأبتر. هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصلي لربك وانحر.
إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 إنا أعطيناك الكوثر
فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر
إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر
إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر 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 فصلي لربك فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك إن شأنك هو الأبتر إن شأنك هو الأبتر هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر
إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.